أولئك يرجون رحمة الله. أن تؤمل في الله عز وجل أن ينالك بفعل الخير. أليس هو الأكرم الأكرمين وأجود الأجودين؟ أليس هو الصادق في وعده؟ ومن أصدق من الله قيلا. وبالتالي تحسن الظن في الله جل وعلا. والله عز وجل يقول: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. إن ظننت في الله الخير جاءك، بس افعل أسبابه، مو بتقول أظن في الله الخير وأنت مخالف لأمره ونهيه. ترجو من الله أن يهديك، ترجو من الله أن ينصرك، ترجو من الله أن يرزقك، ترجو من الله أن يجعل لك أجراً عظيماً بدعوة الخلق وهدايتهم. والله جل وعلا عند ظنك، وقد وعدك وهو صادق. تريدون الرزق؟ تبون فلوس؟ تبون؟ لا تكن الدنيا أكبر همكم، لتكن الآخرة همكم وتأتيكم الدنيا وهي راغمة.